المال مش عدو الحب، بالعكس ممكن يكون وسيلة لتقويته. المال لما يستخدم بحكمة، هدية صغيرة، سفرة مشتركة، أو حتى استثمار مع بعض، يعطي شعور بالترابط. في دراسات أثبتت أن الأزواج اللي ينفقون المال على تجارب مشتركة مثل السفر يعيشون رضا عاطفي أكبر من اللي يركزون على أنهم يشترون أشياء وممتلكات. القرآن يذكرنا: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. العطاء جزء من الحب. الصراحة المال بيدك سلاح تقدر تستخدمه لبناء الذكريات وتقوية العلاقة أو لتدمير الثقة والحياة. القرار عندك.